أهلا وسهلا ومرحبا بكم. الأيام القادمة غيتعرف أوروبا الانتخابات ديال البرلمان الأوروبي. هاد الانتخابات البرلمان الأوروبي الأحزاب العنصرية دارت في الحملة ديالتها من أولوياتها الملف ديال الهجرة والإسلام. هاد الأحزاب العنصرية باغية تكسب المزيد من المقاعد في البرلمان الأوروبي، وفي نفس الوقت أنها تكون في المفوضية الأوروبية وتكون عندها كذلك واحد النوع ديال التحكم في القرارات ديال البرلمان الأوروبي. كما تتعرفوا فالبرلمان الأوروبي عنده واحد المجموعة ديال القرارات تتخذها، واللي الدول الأوروبية تقوم بالتنفيذ ديالها. المهمة ديالتنا سهلة واضحة، أننا كأوروبيين من أصل مغربي نقوم بحملة بين الأوروبيين من أصل مغربي باش يمشيو يصوتوا نهار الاقتراع ومخليوش العنصريين يزيدوا مكاسب. المهمة ديالتنا كذلك أننا الجيران ديالنا والأصدقاء ديالنا الأوروبيين نشجعوهم ونشرحوا لهم بأن ماشي أنك جار ديالي وما تمشيش تدلي بالصوت ديالك باش نحاربوا داك الأحزاب التي تستعمل الهجرة والإسلام والتفرقة من أجل الحصول على أصوات ومقاعد في البرلمان الأوروبي. مع الأسف البعض منا يفكر في المشاركة السياسية والبرلمانية في المغرب، البعض، دون أننا قمنا بواحد النوع ديال الاستفتاء، لأن مغاربة العالم هم قوة اقتصادية انتخابية ديال تقريبا ديال 7 المليون. نوضوا ونشوفوا واش هاد 7 المليون باغين أنهم يكونوا في أحزاب مغربية في برلمان مغربي بعيد عليهم، لأن خلونا من ديك النوستالجيا وداك الحنين إلى الماضي، وأنه دائما الحنين إلى الوطن. راه الأجيال الصاعدة، راه كاين الجيل الرابع لا يهمه البرلمان المغربي. كونوا واضحين، بغينا ولا كرهنا خصنا أننا نشاركوا في هذه الدول الإقامة. كاين عندهم أحزاب وأحزاب ديمقراطية، وما كاينش با صاحبي، وما كاينش ديك القضية ديال الديناصورات، وكاين ما كاينش ديك القضية ديال الحزب ديال العائلي وديال الأبناء. هنايا كاينة ديمقراطية، خدمتي قدمتي شي حاجة فإنك تجازى على ذلك. ولا بغينا نديروا واحد الإحصائية ونشوفوا كم من أوروبي من أصل مغربي متواجد في البرلمانات المحلية، في القيادات ديال الأحزاب السياسية، في العمادات ديال البلديات، وزراء. إذن من هؤلاء خصنا ناخذوا العبرة، لأنه ما نبقاوش نتجهوا إلى الجنوب، بل نحن في الشمال. ولما أقول إلى الجنوب فالجنوب أقصد به المغرب. علينا أن نهتم هنا بالأجيال الصاعدة، أننا ننشر الإسلام المعتدل وندافع عن الإسلام المعتدل، ونحارب التطرف بين الشباب من أصل مغربي.
لهذا انا معك، وما تنساوش تشاركوا وتصوتوا في الانتخابات ديال البرلمان الاوروبي.